ابشر يا وطن صاحوا ولدك ساعة الكون، تهون الروح وترابك، لا والله فلا يهون. هذا بالاطفال. طالع الامجاد للميلة يعدلون، وقت الصيد عندهم عيد، عالساتر يعيدون، الغيرة ما يطلبوها، رضعوها بالبر. صراحة الشغل ويا الحشد الشعبي ايماني هو نصر من رب العالمين، نسال الله ينصركم ويثبت اقدامكم. الحمد لله، شكرا. البارحة جت كانت الاجواء رديئة، يمكن تشكيل ثاني اجى سولف فجر، والله كان مشكلة، الجو تعبان ويعني اتصالات. صحيح. فعالجنا كان شمال المطار بالشريعة، اعداد وتصوير يعني موجود، ان شاء الله يجي كلهم مرد تشكيل مروان ايضا. نعم، تشكيل. الله يحفظك. انا كان بودي يعني انزل لك من ايام الخالديه، اي والله يعني اتبارك. الله يسلمك. الحمد لله، الله يحفظك. الله يسلمك. الله يسلمك، انا اروح معك. الله يسلمك، شكرا لكم. داعش وين وياكم يتقابل حقدهم، وبالفقار وقباله بصمة عالجتهم، زلم عباسية الحماس هبل منهم تفوح، بالكلفات يا الخزرات عندهم تنزع.